السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هذه القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. في هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله غادي ندوزو تروازيام اكس في لا جيستيون دي ريسورس هيومان وغادي نشوفوا لا نوسيون ديال ليفالواسيون. الوغ في لي دو اكس اللي فاتوا، في البروميير اكس كنا اشتغلنا على les notions et les généralités à la gestion des ressources humaines. Deuxième axe qu'on a بدينا شفنا le recrutement, la gestion prévisionnelle des emplois et des compétences, ou finalement كنا حاولنا أننا نجاوبوا يعني في deuxième axe على deux questions اللي هما comment attirer les compétences ou comment retenir les compétences. بالنسبة يعني troisième axe فاحنا غادي نبداو واحد المفهوم واحد آخر اللي هو مهم بزاف في لا جيستيون دي ريسورس هيومان اللي كنسميوها ليفالواسيون ولا لابريسياسيون. دونك لو سينونيم ديال ليفالواسيون هي لابريسياسيون ماشي لو كونترول. الوغ بقينا لهذا الفيديو هذا ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد 4 ديال الاسئله. السؤال الاول: comment se définit l'évaluation? Donc on va proposer une définition de l'évaluation. من بعد quelle est l'utilité de l'évaluation? علاش يعني كاين هذا المفهوم هذا في la gestion des ressources humaines. Troisièmement, quelle est la contrainte majeure de l'évaluation? شنو يعني أكبر عائق في هذه المسألة ولا بالنسبة لهذه لا نوسيون ولا هذه لا براتيك اللي هي l'évaluation. Et finalement, quelle est la démarche de l'évaluation? خلاص في هذا الفيديو هذا غادي نقدموا غير لا ديمارش على أساس الفيديوهات اللي غادي نطرحوها من بعد. On va essayer de détailler donc cette démarche. Alors, premièrement, la définition de l'évaluation. Alors, l'évaluation des ressources humaines, outre le fait qu'elle soit une démarche, elle représente un ensemble des méthodes et techniques permettant d'évaluer les compétences du personnel d'une organisation ou d'une entreprise. هنا بغيتكم انكم يعني تردوا البال معايا في يعني ثلاثه ديال لي تيرم اللي هما مهمين. دونك لو بروميير تيرم هضرت على ديمارش، دوزيام تيرم دونك ميثود تكنيك. وهنا الفكره عموما شنو هي ان ليفالواسيون راها سي اون ديمارش وحنا غادي نشوفوها في اخر هذا الفيديو هذا. غادي نشوفوا شنو هي لا ديمارش pour vraiment pratiquer l'évaluation au sein de l'entreprise. خلاص غير باش ما نبقاوش غير في هاد لي كونسيبت اللي هما un petit peu théorique. En réalité les entreprises يعني surtout les entreprises اللي هما organisées مرة في العام كيديروا دي زونتروتيان اللي كيتسموا دي زونتروتيان ديفالواسيون. فهاد لي زونتروتيان ديفالواسيون كيتلاقاو لي كولابوراتور يعني لي ماناجر كيتلاقاو لي كولابوراتور كيحاولوا يعني كيعمروا واحد الفورمولير ديال ليفالواسيون ومن خلال داك لونتروتيان ديال ليفالواسيون يعني هنا لو ماناجر مع لو كولابوراتور كيحاولوا انهم يسطروا الاهداف العام القادم، كيحاولوا يديروا بحال واحد القراءه على العام اللي فات وتما كيوقعوا يعني دي نقاشات دي ديسكوسيون على يعني على لي زوبجيكتيف ا تراسي كومون فا لي اتاندر ايتترا. دونك يعني هذه sur le plan pratique. Sur le plan théorique, donc هنا كنهضروا بان هاد لونتروتيان ديال ليفالواسيون راه ما كيجيش غير هكا يعني من فراغ، مي كاينه واحد لا ديمارش اللي كندوزو منها باش كنوجدوا هاد لونتروتيان ديفالواسيون. زائد كوم يعني نوسيون راه فيها هاد ليفالواسيون فيها واحد المجموعه ديال لي ميثود اللي حنا غادي نشوفوهم اي دي تكنيك اللي كيتسموا لي ميثود اي دي تكنيك ديفالواسيون. دونك والهدف من موراهم هو يعني كما قلنا هنايا سي ليفالواسيون دي كومبيتونس دو بيرسونيل كو سو سوا دون اورغانيزاسيون ولا دون انتربريز. Alors, la deuxième question, quelle est l'utilité de l'évaluation? Alors, l'utilité de l'évaluation. Tout d'abord, donc, il faut dire que l'évaluation occupe une place majeure dans la fonction RH car elle détermine de nombreuses composantes de celle-ci. En fait, l'évaluation est la gestion des ressources humaines parce que les notions que ce soit la formation, que ce soit la promotion, que ce soit la mobilité, même la rémunération ou qu'il y ait d'autres composantes les composantes qui sont l'évaluation. Donc c'est pour cette raison la notion là مهمة بزاف
la gestion des ressources humaines. Donc إذا خدينا مثلا la formation خلال داك l'entretien ديال l'évaluation فاحنا غادي نحددوا يعني أهداف مع الكولابوراتور غادي نقولوا له مثلا العام اللي ماجي فين باغي شنو باغي دير فين باغي توصل وباش طبعا نعاونوا انه يوصل لذاك المساله فاحنا غادي نبلانيفيو دي فورماسيون او كور دو لاني بور بوفوار فريمون رياليزي داك لوبجيكتيف لا بروموسيون الترقيه كذلك دونك بالنسبه لليفالياسيون كنشوفوا مع لو كولابوراتور واش يعني الاهداف اللي تراسيناهم العام اللي فات واش قدر انه يحققهم ولا لا وطبعا اذا قدر يحققهم ممكن تكون كاينه اون بروموسيون لا موبيليتي لا ميم شوز لا ريمونيراسيون يعني الزياده ديال السالير ايتترا دونك سي بور سيت ريزون دونك هاد لا نوسيون سي اون نوسيون اللي هي مهمه بزاف لا جيستيون دي ريسورس هيومان. Troisième question اللي كنا طرحناها ما لي كونترانت دو ليفالواسيون باسكو فينالمون هاد لا براتيك ولا هاد لا ديمارش ولا هاد يعني هاد لي ميثود اللي عندهم علاقه بالليفالواسيون لي تكنيك اللي عندهم علاقه بالليفالواسيون عندهم واحد لي كونترانت. La difficulté de l'évaluation réside dans le fait qu'elle pose la question des critères d'évaluation. هنا باش اننا غادي نديرو تقييم لي كولابوراتور مي سور كيل باز داكوغ شنو هما لي كريتير اللي غادي نخدموهم باش نقدروا نديرو هاد التقييم. يعني هنا السؤال راه مهم بزاف باسكو لو سالاريي بو استيمي كو سي كومبيتونس efforts comportements n'ont pas été bien évalués, que l'évaluation se fait à la tête du client, que tous les aspects le concernant dans le cadre du travail ne sont pas pris en compte, qu'un de ses collègues a eu une meilleure évaluation alors qu'il travaille moins bien que lui. يعني هنا هذه الفكره هذه ديال لا جوستيس ولا انجوستيس في ليفالواسيون وهذه المساله راه يعني معروفه بزاف وداك يعني هنا داك الميتافور اللي يمكن لي نعطيكم هنايا هي واحد يعني واحد الصوره اللي كانت يعني مداوله وباقا مداوله في لي ريزو سوسيو ديال مثلا كنجيبوا واحد المجموعه ديال الحيوانات لي فون مثلا واحد الحوته لو سانج ايتترا وكاملين بهم كنطلبوا منهم انهم يتسابقوا واللي جا الاولاني هو اللي غادي يربح. طبعا هنا راه سي لانجوستيس باسكو فينالمون الطريقه كيفاش اون فا ايفالوي ولا كيفاش غادي نحددوا شكون اللي غادي يربح الاخر فما كاينش داك لا جوستيس في هذه المساله هذه. دونك سي براتيكمون لا ميم شوز بالنسبه يعني لونتربريز. كاينين اشخاص اللي هما كاتومين يعني ما كيشتغلوا بلا ما كيهضروا وكاينين اشخاص وحدين اخرين اللي فيهم الهضره بزاف ولكن ما كيخدموش وملي غنجيو نديروا مثلا اذا خدينا اذا رجحنا واحد الكريتير على كريتير واحد اخر ممكن مره نعطيو نقطه مزيانه لذاك الشخص اللي كيهضر واللي ما كيخدمش ومره واحده اخرى نعطيو مثلا الشخص الاخر. دونك هنا هاد لا ديفيكولتي يعني ملي كنوجدوا لي زونتروتيان ديال ليفالواسيون لي كريتير ديفالواسيون فاحنا كناخذوا في عين الاعتبار هاد النقطه هذه لانها نقطه مهمه بزاف. La perception de justice ou d'injustice liée à l'évaluation détermine en partie son acceptation par le salarié et donc la légitimité de cette pratique dans l'entreprise. اصعب حاجه في هذه المساله ديال ليفالواسيون هي ان هاد لا براتيك يعني نمشي لهذاك الشرعيه ديال هذاك لا ليجيتيميتي. دونك هنا يعني ملي غادي نشوفوا هذه المساله غنناقشوها بزاف ملي غادي نشوفوا جميع يعني لا ديمارش ديال ليفالواسيون كيفاش اننا باش نوجدوا داك لونتروتيان ديال ليفالواسيون ولا لي فورمولير ديفالواسيون خصنا ناخذوا في عين الاعتبار واحد المجموعه ديال المسائل باش ما نطيحوش في هذا البياج. اي فينالمون لا ديمارش دونك كيما قلت لكم بالنسبه لهذا الفيديو غادي نحاولوا غير نشوفوا لا ديمارش اون جينيرال. دونك لا ديمارش فيها 5 ديال المراحل و سو فورم دو كيسيون. لا بروميير ايتاب دونك غادي نحاولوا نجاوبوا على السؤال التالي كيل اي لو بوت دو ليفالواسيون شنو الهدف من ليفالواسيون il faut لو ديتيرميني. السؤال الثاني اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه في لا ديمارش ديال ليفالواسيون كو دواتون ايفالوي شنو غادي ايفالوي. السؤال الثالث كي بارتيسيب على ليفالواسيون comment évalue-t-on et au nom de quoi. دونك خمسه ديال الاسئله كل سؤال غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه يعني في فيديوهات اللي غادي نطرحوها من بعد بخصوص هذا الترويزيام اكس اللي هو ليفالواسيون يعني وكل سؤال يعني غادي ناخذوا فيه الوقت ديالنا الكافي باش نفهموا يعني كيفاش ممكن اننا ننجحوا هاد لا براتيك في وسط لونتربريز وما نطيحوش في داك لو بياج ديال لانجوستيس دي كريتير ديفالواسيون. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا بزاف. حاولنا اننا نجاوبوا على 4 ديال الاسئله. دونك comment se définit l'évaluation, quelle est l'utilité de l'évaluation, quelle est la contrainte majeure de l'évaluation et quelle est la démarche de l'évaluation. اذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوها لي في لي كومونتير ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم الف خير.